في البداية، نرجو من جميع المشاهدين الذين تقل أعمارهم عن 18 عاماً مغادرة هذا الفيديو، ونشكر تفهمكم. والآن لنبدأ. 3 ملايين صفحة، عشرات الآلاف من الصور، ومئات المقاطع المصورة. كشف ضخم أعاد فتح ملف طالما هز أركان النخب السياسية والاقتصادية في العالم. ما ظهر للتو ليس مجرد وثائق بأسماء عابرة، بل أرشيف يضع أمام الرأي العام خريطة واسعة لعلاقات واتصالات ولقاءات قد تعيد ترتيب المشهد القانوني والسياسي لمدى طويل. اسم في قمة الانتباه الآن، واسم آخر خلفه، وآخرون كثيرون. ماذا نشر ولماذا هذا مهم؟ في 30 و31 يناير 2026 أصدرت وزارة العدل الأمريكية دفعة ضخمة من ملفات التحقيق المتعلقة بجيفري إبستين، تنفيذاً لقانون حمل اسم شفافية ملفات إبستين. النشر شمل أكثر من 3 ملايين صفحة إضافية مع عشرات الآلاف من الصور ومئات المقاطع المصورة، ما يجعل هذه الدفعة واحدة من أكبر عمليات الإفصاح المتعلقة بالقضية منذ بداية التحقيقات. هذا الإفراج أعاد القضية إلى صدارة الاهتمام الإعلامي والسياسي، وفتح باباً واسعاً لتحليلات واتهامات متبادلة عن مدى شمولية النشر وما إذا كانت هناك صفحات محفوظة أو محجوبة. لمحة تاريخية سريعة. جيفري إبستين ملياردير أمريكي متهم بإنشاء شبكة استغلال فتيات قاصرات وتهليبهن لاستغلالهن جنسياً، استخدمت ممتلكاته ورحلاته الخاصة في أنشطته وفق تحقيقات سابقة. ألقي القبض عليه في يوليو 2019، ثم توفي في زنزانته في أغسطس 2019 في حادثة أثارت جدلاً واسعاً، فيما أدينت غيسلان ماكسويل شريكته المقربة وحكم عليها بالسجن عن جرائم مرتبطة بالقضية. ما نشر بالتفصيل: نحو 3 إلى 3.5 مليون صفحة وثائقية، محاضر تحقيقات، سجلات سفر وقوائم ضيوف، ومستندات بنكية وسجلات مالية جزئية، قراءة 180 ألف صورة، ومئات إلى آلاف المقاطع المصورة، بعضها محجوب أو مقوم لحماية الضحايا. الوثائق تضم تحقيقات مكتب التحقيقات الفيدرالي ومراسلات خاصة وبعض محاضر الاستجواب والافتراضات الواردة خلال سنوات التحقيقات. ومهم هنا توضيح نقطة أساسية: ليس كل ما ورد في هذه الملفات يعتبر دليلاً جنائياً، جزء كبير منها قد يكون ادعاءات غير مثبتة أو رسائل شخصية لا تشير بالضرورة إلى ارتكاب فعل غير قانوني، كما حجبت أو حرفت أجزاء كثيرة لحماية الشهود والضحايا ولأسباب قضائية. تفصيل التسريبات الكبيرة والمعلومات المحورية. ألف: مخاضر وسجلات تظهر أن فرقاً تحقيقية كانت ترى أنها تقترب من أدلة أقوى سابقاً، لكن مسارات التحقيقات الفيدرالية لم تكتمل آنذاك، ما يثير تساؤلات عن قرارات سابقة بعدم توجيه اتهامات أوسع في مراحل سابقة. باء: قوائم ضيوف وسجلات رحلات. تضمنت سجلات جوية تشير إلى أسماء ركاب وجهات اتصال مرتبطة برحلات إبستين، ما أعاد تدوير أسماء شخصيات عامة في سياق معارف أو تواصلات قديمة. ومع ذلك فإن وجود اسم في قائمة ركاب أو سجل ضيف لا يعني بالضرورة تواجده في كل مناسبة أو تورطه في أي سلوك إجرامي. أشهر الأسماء وما ظهر عنها في الملفات. عرض دقيق لكل شخصية كما ورد في الوثائق، مع توضيح مستوى التوثيق وما إذا تحول ذلك إلى اتهام جنائي أو بقي ضمن إطار ارتباط اجتماعي أو مراسلات. دونالد ترامب. الوثائق المنشورة تحتوي بحسب ما ظهر في دفعات المواد على إشارات ورسائل تفيد بأن دونالد ترامب سافر على متن طائرة جيفري إبستين الخاصة مرات أكثر مما كان معروفاً في السجل العام، مع رسالة بريد إلكتروني داخلية تشير إلى أن سجلات الرحلات أظهرت أن ترامب ركب طائرة إبستين الخاصة 8 مرات في التسعينيات، وأشير إلى أن 4 منها كانت تضم غيسلان ماكسويل. النص المنشور لم يقدم تهمة جنائية ضد ترامب، بل نقلت عنه
عنه وزارة العدل إشارة بأن بعض الوثائق قد تتضمن ادعاءات غير صحيحة أو مثيرة، وأنه لو كان في المواد ما يرقى إلى درجة قانونية موثوقة لعمل به في سياق قضائي سابق. كما وردت صورة غير واضحة تظهر ترامب إلى جانب ماكسويل في مناسبة سابقة، والصورة نفسها كانت معروفة جزئياً في سجلات إعلامية تاريخية. ردات الفعل كانت سريعة. ترامب وأنصاره وصفوا النشر بأنه استهداف سياسي أو تصعيد في مواجهة شخصية، فيما دعا منتقدوه إلى مزيد من الشفافية والتحقيق. وحتى هذه الدفعة لا توجد ملفات نشرت تقدم اتهامات جنائية جديدة صريحة بحق ترامب، ولكن تكرار اسمه في مراسلات وسجلات أثار موجة إعلامية وسياسية واسعة. الأمير أندرو. الدفعة الأخيرة احتوت على صور ورسائل إلكترونية تظهر استمراراً في التواصل بين الأمير أندرو وإبستين بعد تواريخ سابقة، وبعض الصور التي نشرت أذيعت على نطاق إعلامي ووصفت بأنها لقطات مثيرة للجدل تظهر الأمير في أوضاع قريبة من امرأة غير محددة الهوية. المواد المنشورة زادت الضغوط على الأمير، وظهرت مطالبات سياسية وقضائية في بريطانيا والكونغرس الأمريكي بضرورة الإدلاء بشهادات أو حضور لجان استماع. الأمير ينفي ارتكاب أي جرم جنائي، لكن الوثائق أعادت تشويه سمعته العامة وأثارت استفسارات برلمانية وإعلامية. إيلون ماسك. ضمن الدفعة ظهرت تبادلات بريد إلكتروني بين ماسك وإبستين في 2012-2013 تشير إلى تنظيم أمور أو اقتراح زيارات محتملة إلى جزيرة إبستين، لكنها لا تثبت زيارة فعلية بناء على ما نشر حتى الآن. التعاطي الإعلامي وصف تلك المراسلات بأنها تواصلات مهنية أو اجتماعية محتملة، وليست بالضرورة دليلاً على تورط في أنشطة إبستين. بيل غيتس وشخصيات أعمال بارزة أخرى. أسماء عدة ذكرت في سياقات مراسلات أو توقعات لقاءات أو مناقشات تجارية واجتماعية، وفي بعض الحالات ثمة تباين بين ما تذكره الوثائق وما ينفيه الأشخاص أو ما تؤكده التحقيقات. الصحافة حرصت على التفريق بين ذكر الاسم كحضور اجتماعي وبين أدلة على ارتكاب سلوك إجرامي. هوارد لوتنيك وآخرون. برزت أسماء مسؤولي أعمال وشخصيات برلمانية وسياسية كجزء من مراسلات تشير إلى استهداف زيارات أو ترتيبات، وبعضها أثار نقاشاً قانونياً وسياسياً محلياً، لكنه لم يصل في أغلبه إلى مستوى الاتهام الجنائي الصريح دون تحقيق مستقل ومستند إلى وقائع إضافية. ستيف بانون ووجوه إعلامية وسياسية أخرى ظهرت أسماؤهم في سجلات الاتصالات بطرق متنوعة، غالباً في إطار مراسلات أو حضور اجتماعي أو رسائل متبادلة، ولا توجد تلقائياً دلائل ملموسة لتحويل وجود اسم إلى اتهام قضائي. خلاصة فصل الأسماء. الوثائق تظهر شبكة واسعة من اتصالات وإحالات اجتماعية بين إبستين وشخصيات نافذة، لكن وجود اسم في ملف لا يوازي إثبات التورط الجنائي. كل حالة تحتاج تحقيقاً مستقلاً ووقائع مدعومة قبل إصدار أي حكم قضائي. ما تظهره الصور والفيديوهات المنشورة. حدود النشر. الملفات احتوت آلاف الصور ومئات الفيديوهات. بعض الصور أذيعت في وسائل الإعلام وأظهرت أشخاصاً في مناسبات مع إبستين أو على الجزيرة. لقطات لضحايا حجبت هوياتهم لحمايتهم. جهات مناصرة للناجين انتقدت نشر بعض المواد خشية كشف هوية ضحايا قدامى. أغلب الفيديوهات التي قد تحتوي دلائل قوية على أفعال جنائية لا تزال محجوبة أو لم تنشر رسمياً، ما يجعل الاطلاع العام على مادة مكتملة أمراً متوقفاً على خطوات قانونية لاحقة. الرد الرسمي والجدل السياسي بشأن مدى اكتمال النشر. وزارة العدل تؤكد أن النشر جاء تنفيذاً للقانون، وأنها وفرت ملايين الصفحات، وأن هناك آليات تسمح للنواب بالاطلاع على نسخ غير محرفة تحت ظروف محددة. من جهة أخرى، اتهم نواب ديمقراطيون وناشطون حقوقيون الوزارة بتعمد حجب أجزاء جوهرية، وأن بعض إفادات الضحايا لم تنشر بعد. هذا الجدل السياسي أدى إلى تبادل اتهامات حول شمولية وصدق الإفراج عن الوثائق. ماذا قد يحدث لاحقاً؟ توقعات قانونية وسياسية. أولاً، مزيد من التحقيقات البرلمانية، مطالب بمثول شخصيات أمام لجان استماع وفتح لجان تقصي حقائق في عواصم متعددة. ثانياً، دعاوى مدنية محتملة، قد تلجأ بعض الضحايا إلى استغلال الوثائق الجديدة لرفع دعاوى أو تجديد دعاوى قائمة إذا توافرت أدلة داعمة. ثالثاً، تبعات سياسية وإعلامية كبيرة. الأسماء التي ظهرت قد تتعرض لحملات تشهير أو حملات دفاعية، وسيستخدمها الخصوم السياسيون في حملاتهم الانتخابية، بينما سيدافع آخرون بأن المواد
تستغل سياسياً. نقطة ضبط الصحافة وحدود التأويل. من الضروري توضيح فرق حاسم. ذكر اسم أو ظهوره في قوائم الضيوف أو سجلات الرحلات أو مراسلات إلكترونية ليس هو نفسه وجود دليل على ارتكاب فعل جنائي. بعض الوثائق ستفتح أبواباً أمام أدلة جديدة قد تقود تحقيقات جدية، بعضها الآخر قد يظل سجلات اجتماعية لا تنتج عنها إجراءات قضائية. الصحافة مسؤولة عن تقديم سياق واضح وتفادي الطرح المضلل أو التسرع في استنتاجات غير مدعومة. الزمن السياسي. كيف قرأ الساسة والشارع ما نشر؟ النشر أعاد إحياء مطالبات بالشفافية، وزاد الضغط السياسي على مراكز عدة لمساءلة علنية، كما أعاد فتح سجال بين من يعتبر النشر خطوة ضرورية لتحقيق العدالة بينما يراه استغلالا سياسيا يمس خصوما. وفي قلب المشهد تبقى أسئلة الرأي العام. ماذا يخفي الأرشيف المنعزل؟ وهل الوثائق المنشورة كافية لإطلاق تحقيقات أوسع؟ جدول زمني مختصر للوقائع الأساسية لاستعمالها في المونتاج، موجز سريع للخبراء والمونتير. منذ 2005 حتى 2008 سلسلة تحقيقات سابقة وانتهت بتسوية محلية مثيرة للجدل في فلوريدا. في يوليو أغسطس 2019 إلقاء القبض على إبستين ووفاته في زنزانته. 2020-2024 محاكمة ماكسويل وإدانتها. 19 نوفمبر 2025 توقيع قانون شفافية ملفات إبستين. 31 يناير 2026 الإفراج عن الدفعة الأحدث التي أحدثت الضجة الحالية. كيف تستخدم هذه المادة في تقرير مرئي؟ بنية مقترحة للتعليق الصوتي، افتتاحية هجومية قصيرة لشد الانتباه، ثم الانتقال إلى ملخص يذكر الأرقام والإفصاحات، يليه خلفية تاريخية مختصرة، ثم فصل مفصل عن الملفات، الصور، الفيديوهات، قوائم الضيوف، رسائل البريد، ثم حلقات منفصلة عن أبرز الأسماء: ترامب، أندرو، ماسك، جيتس، لوتنيك بانون وغيرهم، مع عرض ما ظهر وما لا يزال محجوبا. في نهاية العرض نتناول الردود الرسمية والتحليلات القانونية، ثم خاتمة تطرح السيناريوهات المحتملة وتدعو الجمهور لمواصلة المتابعة. خاتمة: ما الذي نراقبه الآن؟ نتابع أولاً أي إجراءات قضائية جديدة. هل ستحول ملفات بعينها إلى تحقيقات فعلية؟ ثانياً، استدعاءات برلمانية محتملة في قاعة الكونغرس والبرلمانات الأوروبية. ثالثاً، دعاوى مدنية تستند لما نشر. وعلى صعيد الرأي العام ستبقى الصورة ضبابية جزئياً حتى تتضح نسخة قانونية نهائية من الوثائق، أو حتى تفضي الأدلة إلى إجراءات قضائية ملموسة. إن ما نشر اليوم ليس نهاية القصة، بل افتتاحية فصل جديد سيستمر لأسابيع وشهوراً وربما سنوات. لذلك تابعوا معنا التحولات خطوة بخطوة، وسنعيد إليكم كل جديد في الملف عبر تقارير معمقة وتحقيقات موثقة، دون قفز على الوقائع ودون حذف لأي اسم ورد في هذا الأرشيف الضخم.